السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة بدنا نتكلموا على الأنبوب الغاز المغربي اللي كان من قبل كيطلق عليه الأنبوب الأورو المغرب العربي، ما بين أوروبا والمغرب العربي اللي كانت كتصيفط في الجزائر الغاز ديالها. والحمد لله ولا قدرة الله عز وجل ولا المغرب اللي كنصدروا به حنا الغاز لأوروبا. هذا الأنبوب اللي كيوصل الطول ديالو 1300 كيلومتر من البلاصة ديالو حتى البلاصة في البلاصة اللي كيمشي فيها الغاز لأوروبا. والمسافة ديال هذا الأنبوب اللي كيبقى في الأراضي المغربية 540 كيلومتر. الحمد لله اللي ما بين الشركة الإنجليزية اللي قامت بهاد الأشغال وهذا الشيء ديال الأمور ديالها بواحد مهم، بقضية رابح رابح اللي غادي تبقى تستغلو هي لمدة 10 سنين. والحمد لله حتى حنا رابحين فيه. وهاد بواحد الكميات ديال اللي غادي يبقى يمشي فيها ديال الغاز 350 مليون متر مكعب من الغاز الطبيعي، اللي هاد الشركة اللي دارت عقد مع المكتب الوطني المغربي للكهرباء والماء. والحمد لله تيقول لك رب ضارة نافعة، وكيقول على الله عز وجل ويمكر الله والله خير الماكرين. كيديروا هما في المشاكل وكيديروا في الصداع ديالهم، الحمد لله هما كيقلبوا داك الشيء بالسلبيات، انا كنقلبوا عندنا بالايجابيات. هاكي قلت لك السي تبونو اللي معاك في واحد الفيديو من قبل. حاول شويه تعيق راك رئيس جمهوريه، راك تتسير شعب، ماشي ماشي شي تتبان بحال شي رئيس عصابه، راك بالفعل راك رئيس عصابه. الحمد لله هذا الغاز هذا اللي غادي اللي تكتشفنا الغاز عندنا في شرق البلاد. هادشي اللي تكتشف 10%، وشو الحمد لله فين غادي حنا بدنا كنصدروا من اوروبا. بعد 10 سنين غتكون 100% الامور 100% معنا باذن الله. وهذه باقين حقول اخرى. وهذا الحقل هذا اللي بدا منه التصدير هو الحقل تندرارة، وباقين حقول الحمد لله في شمال البلاد وفي الوسط وفي الجنوب. والحمد لله الغاز حنا بدينا كنصدروه. كانوا كيقول لهم المغرب ما غاديش يلقى حتى باش غادي يدير وجدوا العود. وشكون اللي غادي يوجد العود وشكون اللي غادي يوجد الفحم والى ما ذلك. الحمد لله الحمد لله حنا المغرب حنا غاديين في التطور، لا في الامور الدبلوماسيه السياسيه. وسير قرا القاموس السياسي سي تبون وما جاورك. الحمد لله عندنا الساسه، والله يبارك في عمر سيدنا الله ينصرو الملك محمد السادس نصره الله. وعلى ذكر الملك نصره الله، لو كون درتي واحد الاستفتاء عندك تما في الجزائر تقول لهم واش تبغيو أن الملك صاحب جلالة محمد السادس نصره الله أنه يحكم الجزائر، لعطاو التفويض بنعم. حيت الحمد لله الخير معاه، الحمد لله التسيير الحمد لله الحمد لله. حنا غاديين في النمو بواحد الطريقة مدفعش ما بغيتوها، لا في السياسة الدولية ولا في البنية التحتية عندنا في هذا، ولا في الأمور السياسية، ولا حتى في الأمور. الحمد لله كنا الحمد لله ديما بلد السلم. الامور هي عندنا الحمد لله متطوره الحمد لله. اساليب ردعيه في غايه القمه، كان مهم دفاع هجوم. الحمد لله الحمد لله. على سبيل الذكر هادشي ديال الامور ديال العسكريه كتهدد بالخرده تهددنا بالخرده ديال روسيا. فيما كانت شي حاجه انتهت الصلاحيه ديالها، شي حاجه ما بقاش عندها، ما بقاتش نافعه كاع بهاد اللغه نيت، ما بقاتش غير خرده خصها عاد تلاح ولا تعبر الكيلو اسيدي كاع. فين تيلقاو اراندير كديروا عبس الصفقات اللي كيديروا دوك الجينيرات الفساد عندكم. الحمد لله. باش غتهدد باسكندر؟ اسكندر والو، راه شي ما بين الارمين والاربيجان راكشي كيصيفطوا يلا 10% ديال الصواريخ اللي طلقات، وهذيك 10% ما وصلتش الهدف ديالها، كتمشي خاطئه، كتبعد على كيلومترات وكطيح. اش غتقولنا اس 300 اس 400؟
الحمد لله كاين المسيرات، كاينه بريق دار على اللي بغيتي، عير اللي بغيتي. عندنا الباناشي ديال الطائرات الحمد لله. لا شوفي فين وصلتي الامور، شوفي فين وصل. دابا هذيك الازمه الداخليه ديال البلاد عندكم، هذيك الخساره اللي كديروا، وهذيك زعما بلا وصلتوا لواحد الانحطاط، خاصكم ديروا واحد البديل باش نقولوا البلاد راها دايره، باش يبقاو راه كديروا واحد السبب ديال انه المغرب راه هو اللي داير لكم هذا المشكل هذا. والحمد لله ما كاين والو. كي قلنا لكم ديك المره الا عطرت عير شي شرف الله قدركم شي حماره، ياك ما المغرب اللي جا عطرها. تفشت روادة ديال شي طوموبيل، ياك ما المغرب اللي دار. شعلت العافيه تما عندكم، ياك ما المغرب. اخسر المنتخب الجزائري عندكم، وقيلا راه المغرب. السياحه عندكم زيرو، لا راه المغرب يمكن السياحه. اودي سيروا ديوها في روسكم، اودي سيروا ديوها اللي في نفعكم. ومازال الحمد لله باقي الجديد وباقي الخيرات الحمد لله. حنا الحمد لله في الطريق، الحمد لله حنا غاديين شادين الطريق الحمد لله. مسار جيد، تسيير، بيداغوجيه، سياسه، البنيه التحتيه، الامور الدفاعيه. سير نخليك 3 نقاط حذفوا ديال. يا تبون يا تبون، اش غادي تقول السي تبون؟ دابا ما كتلقى ما دير لا حقه فلسطين. اش عملتوا فلسطين؟ ما كاين والو. فلسطين ها بيت المال ديال المقدس، بيت المال المقدس، ديك اللجنه ديال بيت المال المقدس كت- كتعاون ب 87% من الدعم المغربي، من التمويل المغربي. ما هذه ماشي كنقولوا على العرب، الدول العربيه هذه على الامه الاسلاميه كامله. ان المغرب 87%. الا كانت الدول العربيه كلها غتعطي 100 مليون ديال 100%، 100 مليون دولار، غتحيد من 87%، هي 87 مليون دولار اللي كتعطيها المغرب. الحمد لله. الا قدرتي غير تحط غير الصباط ديال العسكر في الضفه ولا في غزه، راه لا اله الا الله. الحمد لله. الا قدرتي قلت لك نتحداك، الا قدرتوا تحطوا غير الصباط، غير حذاء جندي، تقدروا تحطوا غير في فلسطين او تحطوه تما، وفهمتي القصد ديالي مزيان. وكيمشيو الحمد لله. حنا راه كيمشي عندنا مستشفى عسكري تحط في غزه، تقدر انت تمشي تحطه في غزه غير باش دوز لتما، ما غاديش تقدر. الحمد لله. كاين الحمد لله كي قلنا سياسه دبلوماسيه خارجيه اللي مقابل كل في شي منصب مقابل الحمد لله مقاده الامور الحمد لله. من 75 وانتم دايرين هذا المشكل هذا من 75. الاراضي مغربيه، رجعوا للتاريخ. لماذا المغالطه وعلاش كنكذبوا على روسنا؟ وهيات ثم هيئات. وكي قالت واحد الممسوخه، واحد الناجسه، واحد الضاله، انا المغاربه مدرقين ورا التليفون كيهضروا، ما مدرقين لا ورا التليفون لا حتى شي حاجه. ديما الصحراء مغربيه. وديما مني كان عبد القادر الجزائري رحمه الله، ديما كان الدعم ديال المغرب، لا من ناحيه التموين العتاد او ماديا او بالرجال الحمد لله. حنا كيبقى فينا الحال دابا، ماشي تنقولوا على الجزائريين خوتنا، حنا كنهضروا على رؤوس الفساد، دوك الضلالين. وعاود ثاني غادي تخرج انت داك اللي كتبقى عبعبع تتلوح في شي كلمات تدير انا كنتعداك، انا نبين لك وجهي ها هو. وديما كنقول الصحراء مغربيه وعاس سيدنا. وي يا سيدي، ولا انا كنتشرف وكنتمنى وكنطلب ان الله يلاقيني الحمد لله. ديما كنشوفوا سيدنا ملي كيكون في زيارات للمدن ديالنا، كنلقاو ليه التحيه كيردنا. ويحصل لي الشرف الا تلاقيت مع سيدنا مباشره بحال هكا، نبوس ليه يديه. ما تمشيش غلط، راه امير المؤمنين، راه ملك، راه الله عز وجل راه قال في القران يؤتي الملك لمن يشاء. فما مزيان، فما مزيان. اي هذيك حنا من التقاليد من الاعراف عندنا حنا بعدا الحمد لله. حنا كمغاربه الا كان راجل كبير شيخ كبير نبوسوا ليه يديه، كانت امراه عجوز نبوسوا لها يديها، كنبوسوا يديه لخوتنا اللي كبر منا. الحمد لله. حنا عندنا هذيك كعرف كتقليد كعادات كاحترام، ماشي المدله. فهمت الناجسه القادر. وسير شوف قلبوا على المهم، قلبوا على النقاط اللي تفاهموا فيها.
ما تبقاوش عاب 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 كدوروا هكا هكا هكا. الناس كي قلنا راه الناس باغيين الصحة، باغيين التعليم، باغيين السكن، باغي سيدي الامور ديالو تكون على ما يرام، كي كنقولوا 5 5. وبقى حاضي هذا داز هذا دار، لا المغرب لا كذا، هادي لا غادي نحبسوا، لا الحدود نحبسوا الجو، تخربيق تخربيق. التخربيق والضحك، كضحكوا على روسكم، السي تبون. واش غنقول لكم؟ وديما كنقولها وباقي كنقولها، وعادي نعرف غادي نلوح هذا الفيديو، غادي ينوضوا دوك بوليخيخي، دوك اللقطاء، فيما كانوا دوك الرعاع ديال القوم، دوك النجاس، بهاد المصطلحات. ماشي كنقولوا على دوك المختطفين، هذوك المختطفين صح غادي يرجعوا وراهم خوتنا مغاربه. حنا كندويو على اللي فيما كان شي مرتزق، فيما كان شي قاطع الطريق، فيما كان شي لص، شي مجرم اللي هارب من العداله ديال بلادو، تيجي كتدرك تما، تاولي كيقول لا راه مبوليزار، اش من تحقيق اش من تقرير المصير ولا هما دوك سميتو الناس ديال الطوارق، عطيهم ديالهم، قرروا لهم حقوا لهم مصير ديالهم. ياك هذوك الشعب تما بغاو الحكم ديالهم. في الشمال كاينين الناس ديالها تما بغاو يديروا ديال القبائل. حنا هذيك راه الصحراء. ولا رجعتي لا رجعتي الشريف للتاريخ، راه المغرب راه كان الامتداد ديالو فين كانت كاع الجزائر كانت تيلمسه اللي كنعرفوا حنا مدينه. وقرا التاريخ وديما معروفه الخيانه. مني كانوا جاو الاتراك راكم جيتوا معاهم، والحمد لله راك شفتوا ما قدروش كاع كي جاو الاتراك حطوا الجزائر، استعمركم، وصلوا للحدود حبسوا. من قبل منهم الصباليون والبرتغال اللي كتعرفوا في المعركه ديال الملوك الثلاث. وسير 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 الحمد لله. الناس راه واعيه، الناس راه دبلوماسي، الناس راه واعيه عقول كبيره. ماشي بحال الناس راه عندها تبارك الله عقل في راس ووازنه بلاد، ماشي 10 في عقل وما كاينش العقل كاع. سير قلبوا على هذا. كتقول الحمد لله الحمد لله. تقول الغاز، انت تقول لبلادك لا الغاز ما حبسوا الغاز باش نديروا عندنا خصاص، وزيد عليه حبستي الانبوب. هذا اللي كان غادي للمغرب كي قلنا رب ضاره نافعه. الحمد لله ولا حنا هذاك الانبوب دايز منه الغاز ديالنا. حنا الحمد لله ما درنا لا هذا. الحمد لله عندنا القنينات ديال الغاز، خاص على اللي ياخذها. الحمد لله عندنا اكتفاء ذاتي الحمد لله، حتى في الثمن الحمد لله. وشحال تحاسبوا عليهم تما. درتي خط ديال الانبوب، نشاتي العام اللي فات، شوفوا الفلوس ديالكم الجزائريين فين تيمشيو. اللي داروا في الميناء اللي كيتصدر الانبوب اللي خرج من الميناء ديال بني صاف، ياك وقلتوا غادي تحبسوا هذاك. الساعه تقلبت لكم قال لي جيك حلا عماها. وهذاك البواخر ديال البواخر باش غادي يهزوا الغاز يديو باش يسدوا الخصاص ديال الانبوب الثاني اللي سدوا، راه تزاد في التكلفه. والحمد لله راه كي قلنا الحمد لله حنا كناخذوا كنشوفوا السطور وما بين السطور وخلف السطور. الحمد لله. نتوما كتشريو عا في الكميه ديال الاسلحه والخرده، حنا كنشريو في النوعيه سيدي. اخر ما غنات كلثوم في السلاح. وحنا الحمد لله كنقولوا السلاح كيتضرب كنديروا على الاعتداء، غير اللي سخن عليه راسو باغي يحط رجليه تقطع الباباه. والحمد لله راه البلاد راه الحمد لله راها رجال وحامينها رجال ومسيرهم رجل ونعم الرجال، مسيرهم سيدنا نصر الله. ودمتم في حفظ الله ورعايته، والى اللقاء في فرصة قادمة باذن الله.